السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل عام وأنتم بخير. أهلا وسهلا بكم في هذه الحلقة الجديدة من مصارع الملوك. في هذه الحلقة سنتحدث عن ملك عظيم من ملوك الإسلام، ملك كانت له صورتان، صورة خرج فيها ب15,000 مقاتل ليواجه 200,000 مقاتل فانتصر عليهم وأذلهم وأسر ملكهم، وفي صورة أخرى يخرج ب200,000 مقاتل ليقاتل عصابة صغيرة فيقتل هذا الملك على أيدي أحد أسراه. كيف لأسير مكبل بالأغلال أن يقتل ملكا في جيشه اللجب العرمرم؟ في هذا المقطع القصير سنتحدث عن مصرع أعظم ملوك السلاجقة. أهلا وسهلا بكم. في القرن الرابع الهجري وقعت الخلافة العباسية تحت سيطرة دولة شرقية من ممالك الشيعة كانت تدعى الدولة البويهية. سيطر البويهيون على الخلافة العباسية وكانوا يحكمون باسمها، وكان الخليفة العباسي في بغداد خليفة صوريا، إلى أن نهضت دولة في الشرق حكمت باسم أهل السنة والجماعة. هذه الدولة نشأت على أنقاض الدولة الغزنوية، وكانت هذه الدولة تدعى الدولة السلجوقية. كان حكامها من المماليك الأتراك، وكان زعيمهم يدعى طغرل بك. دخل طغرل بك بغداد وطرد منها البويهيين وقضى على آخر نفوذهم، وكان يحلم أيضا أن يسيطر على مصر ويقضي على الدولة الفاطمية. كان هذا في مطلع القرن الخامس الهجري. سبق صلاح الدين الأيوبي بقليل الذي جاء بعد ذلك وقضى على الدولة العبيدية الفاطمية في القاهرة. توفي طغرل بك ولم يكن له عقب يخلفه، فتنازع الحكم أولاد إخوته، وكان أقواهم سلطان عادل رحيم كسب ثقة الشعب والرعية ومحبتها، فاستطاع أن يسيطر على حكم بلاد السلاجقة. وكان هذا الأمير يدعى محمدا، وكان جميلا ووسيما، وكان شجاعا وقويا وشابا صغيرا، ولأنه كان شجاعا جدا لقب بالأسد الشجاع. والأسد الشجاع في اللغة التركية البأرسلان. توسع السلطان البأرسلان في هذه المملكة السلجوقية الناشئة بسرعة كبيرة، فأخذ بلاد الهند وأخذ خراسان وقضى على الدولة البويهية، وبدأ يتوسع في منطقة تركيا اليوم. وكانت هذه المنطقة خاضعة للنفوذ البيزنطي، مما أقلق بيزنطة وأقض مضاجعها. السلطان البأرسلان لم يكن سلطانا عاديا، لم يكن خليفة جاء بالوراثة وساقته الأقدار أنه كان ابن أخ لملك عظيم، وإنما فعلا كان رجل دولة، كان رجلا حكيما، كان عادلا صالحا، يحب الفقراء، يطوف في الشوارع، تصدق، قيل أنه تصدق مرة على فقير ب15,000 دينار. كان يحبه الجميع لأنه كان رحيما مع العامة، وكان شديدا على الخاصة. لم يكن يتسامح مع جنوده، حتى أن أحد جنوده مرة سلب إزارا من أحد الرستاقية الباعة في خوارزم، فاستدعاه البأرسلان وجلده وصلبه وجعله عبرة لكل جنود الدولة. هكذا كان يتعامل مع جنوده، حتى ما تجرأ بعد ذلك جلدي سلجوقي واحد أن يعتدي على مسلم من عامة المسلمين. كان يعينه في ذلك كله وزير عادل صالح هو نظام الملك الطوسي. ونظام الملك هذا كنا تحدثنا عنه في حلقات سابقة، وهو من أعظم وزراء المسلمين في الشرق. الدولة البيزنطية كانت تراقب هذا السلطان العظيم، تخاف منه. أوروبا كلها كانت تتوجس خيفة من هذا الرجل الذي بدأ يتوسع على حسابها، بدأ يسيطر على أملاكها، بدأ يقضم أراضيها. فكان سلطان بيزنطة يدعى أرمانوس، وكان سلطانا عظيما وعنده جيش كبير جدا. جمع 200,000 مقاتل وتوجه بهم ناحية المشرق، توجه بهم ناحية خراسان. كان يريد أن يباغت السلطان السلجوقي البأرسلان، لكن السلطان البأرسلان كان في مكان قرب همدان، وليس معه إلا عدد قليل من المقاتلين، عدد قليل بالنسبة إلى حجم الدولة. كان معه 15,000 مقاتل، ومعه زوجته، وكان معه وزيره نظام الملك.
وسمع بقدوم سلطان الروم أرمنوس باتجاهه يقصد ديار المسلمين، فماذا فعل؟ أرسل زوجته ووزيره بالأمتعة والأغراض التي كان يعني قد أعدها للصيد فقط، أرسلها إلى همدان في إيران، وتوجه ب15,000 مقاتل لمواجهة أرمنوس. أرمنوس كان جيشه 100,000. استشار وزراءه واستشار قضاته ماذا نفعل، وكان عنده قاض حكيم يدعى القاضي الحنفي. قال لهم هل نطلب منه هدنة؟ فطلب هدنة من أرمنوس، وتوسله أن يقبل منه هذه الهدنة، لأن يعني السلطان ألب أرسلان لم يكن مستعدا للمعركة، وليس من السهولة بمكان أن ترسل إلى أطراف الدولة الشاسعة الواسعة الممتدة ليجهزوا جيوشا وليكتمل جيش عظيم يستطيع أن ينازل به البيزنطيين. وهذه موقعة فاصلة، يعني كانت دولة الإسلام على مفترق خطير. فقرر بعد أن رفض البيزنطيون توسل ألب أرسلان للهدنة، قرر أن يخوض المعركة. استشار من حوله، قال لهم ماذا نفعل؟ فقال له قاضي الحنفي اسمع يا سلطان المسلمين، إذا كان يوم الجمعة وخطبت في الناس ووعظتهم ونصحتهم ودعوت وأمنوا وراءك، فباغت جيش الروم بعد صلاة الجمعة مباشرة، فإن كل أمة الإسلام تكون قد صلت ودعت لنصرة المسلمين، وعسى أن يكون دعاؤها مستجابا. وفعل السلطان ألب أرسلان ذلك، صلى الجمعة وهو يلبس كفنه. قال إنا نخوض هذه المعركة دفاعا عن بيضة الإسلام، وإنني أخرج في هذه المعركة فإما أن أنتصر وإما أن أموت شهيدا في سبيل الله، فإن قتلت فهذا ولدي ملك شاه، بايعوه سلطانا عليكم. دعا وراءه المسلمون وتوسلوا الله سبحانه وتعالى، وبرئوا إليه من حولهم وقوتهم، ولجأوا إلى حوله وقوته، وتوجهوا نحو المعركة الفاصلة. كانت المعركة الفاصلة في منطقة تقع في تركيا اليوم تدعى ملاذ كرد. معركة ملاذ كرد هذه المعركة العظيمة التي كانت أختا لليرموك والقادسية وحطين، هذه المعركة أدت إلى حدث عظيم أثر في تاريخ دولة الإسلام إلى عصرنا هذا. هذه المعركة هي التي أدخلت معظم تركيا وبلاد الأناضول في العالم الإسلامي. كان أحد جنود سلطان يتفرغ بالتراب ويدعو الله سبحانه وتعالى حتى عجب منه السلطان، وكان السلطان يقاتل بنفسه، ينزل، وكان راميا ماهرا بالرمح والقوس والنشاب، فكان ينزل ويقاتل حتى يعني لا يعرف من بقية الجنود لشدة الغبار الذي كان يتراكم عليه. وإذا بهذا الجندي الذي كان يدعو قبل قليل جاء وهو يجر اثنين من الأسرى، من أسرى الروم قد أسرهما، ويريد أن يقتل أحدهما، والآخر يقول له لا تقتله إنه الملك. لقد أسر هذا الجندي البسيط أسر ملك الروم أرمنوس، وهو لم يكن يدري أنه الملك، وكان يريد أن يقتله، فجاء به ورماه تحت أقدام السلطان ألب أرسلان. قال له أنت الآن خرجت ب200,000 مقاتل لتباغتني وتأخذني على حين غرة، فلو كنت أنا مكانك الآن وكنت أسرتني ماذا كنت فاعلا بي؟ قال والله كنت أمام حالات 3، إما كنت ضاربا عنقك، أو كنت أطوف بك على ديار العالم حتى يشهد الناس ذلتك، وإما أن أفاديك بمبلغ لا تستطيع عليه. ففك السلطان ألب أرسلان وثاقه وأصعده وأجلسه إلى جواره وأطعمه وأكرمه، ثم فاداه ب1,000 دينار، وأن يطلق سراح المسلمين الأسرى الذين في سجونه، وأن يتراجع عن كل المناطق التي تقدم إليها. وحصل للسلطان ألب أرسلان ذلك، وأصبح أعظم سلطان يحكم في هذه المنطقة، حتى لقب السلطان ألب أرسلان سلطان العالم. رجع السلطان ألب أرسلان من ملاذ كرد سلطانا عظيما، رجع رقما صعبا الجميع يحسب حسابه، الجميع يحبه والجميع يقدره والجميع يبجله. وبدأ الناس يتقربون إليه، وبدأ السعاة والوشاة يشون بزملائهم وأقرانهم حتى يتقربوا من السلطان، وكانوا أن كتبوا في وزيره نظام الملك، كتبوا للسلطان نفسه، وكان السلطان لا يسمع الوشاية والسعاية، ففض الكتاب وقرأه
ثم دفعه إلى نظام الملك وقال: يا نظام الملك، اقرأ ما في هذا الكتاب، فإن كان الذي فيه فيك فهذب أخلاقك وأصلح نفسك، وإن لم يكن فيك فأشغل هؤلاء بما يشتغلون فيه عن السعاية والتدبير للناس. في آخر معركة له في عام 465 هجرية خرج السلطان ألب أرسلان ليسيطر على آسيا الوسطى، على بلاد ما وراء النهر، نهر جيحون. عقد على نهر جيحون جسرا خشبيا، وظل الجيش يعبر فوق هذا الجسر 21 يوما. كان جيشه 200,000، عدد ضخم. وكان أهل بلاد ما وراء النهر في هذه الفترة كلهم، يعني كل واحد منهم عنده مملكة صغيرة، كانوا يجمعون مشايخ الصوفية ويأمرونهم أن يقرأوا تلاوات من القرآن، وأن يقرأوا أجزاء وختما يدعون فيها الله سبحانه وتعالى أن يحافظ على ممالكهم واستقلالها، وأن يخلصهم من هذا الغازي الذي كان يعتبرونه غازيا، السلطان ألب أرسلان. ومر سلطان ألب أرسلان بعد أن عبر نهر جيحون على عصابة مارقة قيل أنها تنشط في هذه المنطقة، وكان زعيمهم يدعى يوسف الخوارزمي، كان من أهل خوارزم. فأرسل السلطان مجموعة صغيرة لتقبض عليه وتأتي به، وفعلا قبضوا عليه وجاءوا به، وجاء به 2 من الحرس ورموه تحت أقدام السلطان، وكان يجلس على سدة عالية. فقال لجنوده: دقوا له 4 أوتاد في الأرض وقيدوه. فنظر يوسف الخوارزمي إلى السلطان في وزرائه وفي حاشيته وفي جيشه المهيب، وقال له: يا مخنث، أمثلي يقتل هذه القتلة؟ خسئت والله. فغضب السلطان جدا كيف يتطاول عليه، وقال: حلوا وثاقه وخلياه. فحلوا وثاقه، وتناول السلطان قوسه ونشابه ورماه عن قرب، وكان حتى إذا رمى عن بعد لا يخطئ، ولكنه أخطأه ووقع السهم بعيدا عنه. فتناول يوسف الخوارزمي نصل سكين وطعن بها ألب أرسلان، فوقع على الأرض وجلس فوقه، ثم قام يطعن في وزرائه وأصاب عددا منهم، ثم خرج يطعن في الحرس حتى استطاع أحد الحراس أن يضربه على رأسه بعصا كانت معه ويقتله. وظل السلطان ألب أرسلان يوما وليلة في جراحه هذه، وكان يقول: لما كنت ليلة أمس وخرجت إلى هذه المعركة قلت: أنا أحكم الدنيا، وما قصدت عدوا إلا استعنت بالله عليه وظفرت به، حتى إذا كنت بالأمس أشرفت على تلة فوجدت الصخور تتكسر تحت أقدام جيشي والتلة ترتج، فقلت: يا سبحان الله، سلت أملك كل شيء، فجردني الله من قوتي وأعجزني بهذا المسكين الأسير المكبل تحت أقدامي، وما زلت أستغفر الله من هذا الخاطر. وهكذا توفي السلطان ألب أرسلان، وقتل على يدي أسير مكبل في أغلاله، وورثه ابنه السلطان ملك شاه، وكان أيضا أحد أعظم سلاطين المسلمين. ماذا تعرفون عن السلطان ألب أرسلان وعن معركة ملاذ كرد؟ أرجو أن تتحفون بذلك في تعليقاتكم، وأن تثروا هذا الموضوع، ولا تنسوا دعم هذا الفيديو، وجزاكم الله عنا كل خير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.